رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أستغفر الله إن الله غفور رحيم. أستغفر الله إن الله غفور رحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. उम्मतों में बेनवा मुझसा और कोई नहीं, शर्मसार अपनी दामन में छुपा लेना मुझे. अल्लाहुम्मा सल्ली अला سيدنا مولانا محمد. لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول
الله صلى الله عليه وسلم الله هو الله الله هو الله هو الله الله هو الله هو الله الله هو هو الله الله هو الله الله هو الله الله هو الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسوله الكريم ولما تنوي النبي صلى الله عليه وسلم شعران على شر الأقوال المروية توفي من مدينة شريفة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأقوال بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم جارا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تنوي النبي صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي أنصارها حضرت أمه ليلة مولده آسية وليه في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض ولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على
حبيبي يا رسول الله ويا حبيب الله تشكي بصور سلا النبي دنيا كاتيت الأمة كرمايا এখনো কাদের মদিনায় আশিকের গানে শোনা যায় ইয়া নবী সালাম আলাইকা ইয়া রাসূল সালাম আলাইকা ইয়া হাবিব صلوات الله عليك أمري مرانك رحمة للعالمين ولولا بجماله আমি এদিক থেকে দিছি না